نظمت الدائرة السياسية بالتجمع اليمني للإصلاح في مديرية القطن بمحافظة حضرموت ندوة سياسية بعنوان الإصلاح والقضية الجنوبية. وفي الندوة التي حضرها عدد من أعضاء الإصلاح، أوضح الكاتب الصحفي مرعي كرامة حميد حرص التجمع اليمني للإصلاح على القضية الجنوبية ونضاله من أجل نيل أبناء المحافظات الجنوبية حقوقهم وتحقيق العدالة والمساواة في كافة المجالات. واستعرض رؤية الإصلاح للقضية الجنوبية في مؤتمر الحوار الوطني الشامل ورؤاه لمعالجتها. من جهته قال فؤاد سالم باربود إن الإصلاح بذل جهودا كبيرة من أجل خدمة الوطن. وتطرق باربود إلى مخرجات الحوار الوطني الشامل التي تضمنت منح الأقاليم حكما محليا كامل الصلاحيات.